Ouais. Deuxième forme ta use effect c'est la suivante اللي معناها نحبوا donc باش نكتب use effect هوني use effect use effect donc deuxième forme هي la suivante باش نحيو هدايا حتى بارامتر donc عندنا une fonction use effect تقبل un callback وتقبل un tableau vide donc اش معناها هذايا وشنو هو بلوتو معناها ليكزيكيوشن تاع اليوز افكت كيفاش تصير ديما يوز افكت يصير من بعد الرندرينغ تاع من بعد الريتيرن تاع الفونكسيون اما المره هذه puisque le tableau هوني deuxième paramètre c'est un tableau vide ce callback va être exécuté une seule fois quel que soit le contenu تاع الكولباك هذا donc وقتاش نستعملوه vous allez remarquer que l'utilisation de cette forme là est très lié le fetching des données à travers une API. ياسر موجود comme exemple. علاش؟ على خاطر انت حاجتك بتجيب لي دوني اول ما تمونتي لي دوني اول ما تمونتي الكومبوزون باردون ما حاجتكش باش كل شونجمون تمشي تعاود تقول لابي اعطيني لي دوني دونك حاجتك باش تعملها مره برك دونك باش نلقاوها هذه برشا في الفيتشينغ تاع الداتا. Et pour tester ce genre de choses, j'ai préparé un fichier qui s'appelle, donc, un dossier اسمه service, services وسميت un fichier اسمه tasks.service.js. شنو فيه الفيشي هذايا؟ Eh ben, les tasks اللي كانوا عندنا في state اللي هما هوني donc باش نحيهم منا le tableau sera vide d'accord ودايوغ شوف ليكزيكيوشن اسكو تمشي ولا وي تمشي امورها واضحه دونك باسكو مسميش حتى تابلو وشنو باش نعملو في سيرفيس دونك باش نصنعو معناها باش اون فا سيمولي اون باز دوني اون فايت باش ما نقعدش نعمل تو في كومونيكاسيون مع بي دونك باش نجمو نتوما زادا تستيو سون بروبليم دونك عندنا لا ليست دي تاسكس donc c'est un tableau, c'est une constante aussi ici. Donc j'ai créé une fonction qui s'appelle fetch tasks, qui est une fonction asynchrone. Donc كيفاش نحطوا les fonctions asynchrones بالasync. اللي ما يعرفش معناها async وشنو l'utilisation de await نجم يقرا des articles عليها والا نجم نعاودوا نكتبوا la même chose بالبروميس بالذين والكاتش راهو c'est la même chose. اللي يعرف يخدم بالبروميس يخدم بالبروميس اللي يعرف يخدم بالasync والاويت يخدم بالاسينك ويت واللي ما يعرفش حتى واحده منهم يقول لي ما جو بيرسونيلمون جو بريفير الاسينك والاويت نعاود دونك معناها اللي ماهوش فاهم الاسينك ويت il me le dit et je ferai une vidéo تفسر الاسينك والاويت اوكي دونك الفونكسيون هذه جو سيمولي اللي هي اسينكرون معناها اللي هي نقعد نستنى وقت بلوتو اللي هي elle va durer un peu de temps واللي هي اسينكرون aussi على خاطر معناها c'est une promise معناها à la fin même si هي 5 ou 8 mais c'est une promise صنعت فونكسيون اسمها delay اللي هي باش تقعد en fait 2 secondes باش تعطيني résultat donc نقعد نستنى ك 2 secondes كأني قاعدة نانتروجي في API ومن بعد نرجع على liste des tasks donc هذا juste fichier pour simuler les données l'affichage تاع les données pardon la récupération des données نتاعي تنعملوا بعد ما نكملوا بلوز افكت ونكملوا من لي راوترز تنعملوا ابليكاسيون بعد كيفاش تجبد لي دوني بالحق من ابي غير اون فا لو فير ما تخافوش باهي جبت لي دوني هذوك دونك وين باش نبدل ستيت باش يقبل لي فالور هذوك اي با باش نصنع يوز افكت هذا الى cette forme là باهي je vous conseille ثم article ياسر طيارة attendez que je le retrouve اسمه how to fetch data with React hooks donc تعمل في mars le 7 mars 2019 à lire absolument pour comprendre tous les détails d'accord donc واحنا نكملوا في الفيديو اللي من بعد باش نكملوا نفسروا اليوز افكت deuxième fois